عيط. مالك اليوم غادي نلعبوا واحد اللعبة. oui بابا غيلعب معايا. غادي نلعبوا اللعبة ديال الاسئلة. كيفاش اسئلة؟ بابا دابا بابا انا بغيت غير نعرف علاش انت ما كتلعبش معايا بحال اللعاب اللي كنلعب معاك انا. دابا انت كتلعبي معايا لعاب ديال الترفيه وانا كنلعب معاك اللعاب ديال القراية ديال الثقافة. وعلاش بابا اش درت لك؟ باش تقفي، باش ما تجيبيش 5. يلا اسئلة راهم ساهلين. يلا السؤال الاول. دابا انا باباك عندي 4 اطفال. فين هما بابا؟ ياك انا ولدتيني بوحديتي وقلتي ما قادرش عليا. راك غير مثال، دابا شتيني ولدتهم راه غير مثال، دابا هادشي غير في اللعبة. مخيلة. عندي 4 اطفال، عندي احمد، محمد، وحمدان. شكون هو الرابع؟ محمود. لا. حمادة. لا. حمادي. لا. حموده. حموده حموده تاع الجودة. لا لا لا. ايوا عبدي برقي شكون اللي يجي قدامه؟ ايوا هنينا ما بقيتي كتحشمي. الجواب هو ملاك. قلت لك عندي 4 اطفال، يعني 3 والرابع هو انت. ولكن بابا انا بنتك بصح، هذاك الشيء الاخر قلتي لي في المخيله. وحيت انت ما ركزتيش معايا، كون ركزتي كون فهمتيها. ندخلوا الخيال مع الحقيقة. يلا ودابا غندوزو للسؤال الثاني وركزي معايا. يلا دابا تركزوا بالمخ ولا بالعقل؟ شنو الفرق؟ على المخ هو العقل. وعلاش قزرت نقول لي شي مخ ماشي شي عقل؟ راه غادي. السؤال الثاني، الشمس تغيب في الصباح ولا الصباح؟ بابا الشمس لا تغيب في البحر، كتغيب. ما قلتلكش اين، قلت لك متى. الشمس في الصباح مفعول به يا بابا. مفعول به. كاينه شي شمس كتغيب في الصباح؟ oui كتغيب في المساء. وانت علاش كتقول لي الصباح يا بابا؟ ايوا كون كنتي عارفه وقاريه غادي تقولي لي يا بابا لا راه كتغيب في المساء ماشي في الصباح. وانت بابا مبقى نتقابح معاك؟ مالك برك من الشيطان ديالك. ندوزو السؤال اللي موراه. نجحت؟ لا. سقطت؟ عندنا 4 ديال الفراخ. العصافير. هاد العصافير تزقزقو. هاد العصافير اللي تزقزقو في السماء. واش غنباتو هنا ولا شنو؟ انشاء بابا. ما قلتلكش ديري الانشاء، جاوبيني غير على الاسئلة. لدينا 4 عصافير، 3 منهم فكروا ان يطيروا. مالك بابا كتهضر بحال استاذ اللغة العربية؟ باش تفهميني. وراه هادي هي المشكلة، راه كاع ما كنفهمو. دابا انا فهمتيني. 4 ديال الفراخ، 3 منهم فكروا باش يطيروا، شحال بقاو؟ 1. فين بقى؟ في الغصن. ما كتفكريش يا ملاك. في العش. ملاك قلت لك 4، 3 غير فكروا يطيروا، شحال بقاو؟ 1 بابا. لا ملاك.